قلبي برد عليك على الاخر. كل حد غدرنا هما يعرفوا بعضهم déjà ويعرفوا رواحهم، حسب الله ونعم الوكيل. القلب لو كان برد déjà ما عادش فما عشرة اصلا، يعني القلب نجم يبرد على اقرب ناس ليك، نجم يكون صاحبك، نجم يكون خوك، نجم تكون اختك. الخيانة، الكذب، الغدرة، surtout الغدرة. اللي غدرنا هو يتفرج فيا déjà. الدنيا غدرتك، هي الدنيا تغدرك، الدنيا تنجم تغدرك وتاخذ منك اقرب الناس وتاخذ منك برشا حاجات واكثر حاجات كنت تتمناها. عسلامة. عسلامة. شنو أحوالك؟ الحمد لله. شنو رايك في قولة كي يبرد القلب العشرة ما عادش تنفع؟ القلب لو كان برد déjà ما عادش فما عشرة اصلا، يعني normal عادي. لكن القلب برد على العبد هذاك هو ما عادش فما عشرة، العشرة c'est bon ما عادش موجودة. خاطر بالعشرة القلب يكون ديما هكا كيفاه قاعد يحن ويحب في العبد هذاك. لو كان القلب هذاك c'est bon برد c'est هو ما عادش فما عشرة، فما برشا حاجات خلت العشرة هذيك توفى. زعما شنو هو السبب اللي يخلي القلب يبرد؟ انت والعبد. اسمع، قلبي نجم يبرد على اقرب ناس ليك، نجم يكون صاحبك، نجم يكون خوك، نجم تكون اختك، نجم تكون امك، بوك، اي حد. انت والعبد هذاك. الخيانة، الكذب، الغدره، surtout الغدره. غدره، insister على الغدره. اي بالطبيعة. تعرضت الغدره نهار؟ bien sûr يا عبد تعرض الغدره، ماني في الدنيا هذه احنا. شكون غدرك؟ اللي غدرنا هو يتفرج فيا déjà. الدنيا غدرتك، هي الدنيا تغدرك، الدنيا تنجم تغدرك وتاخذ منك اقرب الناس وتاخذ منك برشا حاجات واكثر حاجات كنت تتمناها. قعدت لك كال trace الخايبة؟ trace ولا وليت اقوى؟ لا هي اسمع، الضربة راهي ما تقتلش تقاوي، فهمت؟ اما quand même زاده كيفاه تقعد لك trace، راهو هو ساعة ساعة تتجرح، تبرى جرح يبرى ما عادش تحس بيه، اما تقعد ديما فما مرة. voilà هكاكا زاده. وليت اقوى ولا؟ اقوى c'est normal تولي اقوى. بس يعني ما عادش ياثر فيك، قلبك برد ولا مازال؟ لا لا، قلبي برد على برشا حاجات، على اقرب الناس. اقرب الناس. اقرب الناس، قلبي برد عليك على الاخر. ايش تحب تقول له؟ قول له اللي غدرك هذا. كل حد غدرنا هما يعرفوا بعضهم déjà ويعرفوا رواحهم، حسب الله ونعم الوكيل. فما ربي في الدنيا، بعدين فما ربي c'est باش ياخذ حقك، ما خذيتوش في الدنيا باش ياخذوه في الاخرة. تمن بالعشرة؟ بالطبيعة نمن بالعشرة، والماء والملح اللي باش يطيحوا فيك انت بالذات اكيد. ذي عطيته على راسه. كمل قول له، كمل قول له قلبك معبي انت. والله اسمع، ريت نفسر لك حاجة، اللي ما يراش بالعشرة وما يراش بالماء والملح وما يراش بالحاجات الباهين وما يراش كيفاه وقفت معاه وما يراش الحاجات هذوكم الكل، وبعد يفيق directement لا طاح لا دزو يضربك ضربه يخليك انت ما عادش تعطي ثقة في حتى حد، تولي zéro confiance في العباد الكل. c'est déjà العبد هذاك ما لازمك juste تشطب عليه، معناها تعمل عليه كروك هاو. اما ما لازمناش ناقفوا non؟ لا ما تقفش، عمركش انت ريت واحد واقف تو زعما هي كانت تصيح باش تقعد واقفة، باش تقف وتعاود تمشي. ما نعرفش حد انا كيفاه معناها لازم ديما تمشي، راهو لازمك ما العجلة تدور. اي بالطبيعة العجلة تدور، والعجلة تدور صحيح هكاك بالضبط، ديما لازم العجلة تدور. وكيف ما قلت لك مادام فما ربي في الدنيا c'est ما يضيع لك حتى شيء، كون متاكدة ما يضيع لك حتى شيء. فما برشا عباد تخلص وانت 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 c'est déjà قاعدين تخلصوا، معناها زايد على الاخر باش تحكي حتى موضوع. مادامك قاعدة تخلص وانا قاعدة نتفرج بعيني c'est جوي احلى جو. يعطيك الصحة، ميرسي. نعم بوزينك يا ربي. عايشك محليك.